السلام عليكم. في هذا الفيديو سأشرح لكم طريقة استخراج تأشيرة الإمارات العربية المتحدة الإلكترونية السياحية للمقيمين في دول مجلس التعاون الخليجي، وهي السعودية، الكويت، عمان، البحرين وقطر. وهذه هي الطريقة الوحيدة حالياً للدخول إلى الإمارات العربية المتحدة، حيث تم إلغاء الطريقة السابقة وهي الحصول على التأشيرة عند الوصول في المطار أو المنفذ البري. وقد تم تقسيم الطلب إلى قسمين: القسم الأول مرافقي مواطني دول مجلس التعاون، وهم العمالة المنزلية من خدم أو سائقين أو غيرها من المهن. القسم الثاني مقيمي دول مجلس التعاون، سواء كان المقيم تحت كفالة مواطن أو تحت كفالة مقيم آخر أو تحت كفالة منشأة حكومية أو خاصة. قمت سابقاً بشرح جميع الخطوات عبر المقالة التي تجدون رابطها في الأسفل، لكن اليوم سأشرح لكم بالتفصيل عبر الفيديو جميع الخطوات لاستخراج التأشيرة، شاملة جميع الرسوم المالية، بالإضافة إلى معلومات جداً مهمة سأخبركم بها أثناء شرح الخطوات للحصول على تأشيرة الإمارات. في نهاية الفيديو سأخبركم بمعلومات قد تهم البعض منكم تخص بعض الجنسيات وبعض المهن التي في الغالب يتم رفضها من الحصول على تأشيرة الدخول. لذا إذا كنت مواطن خليجي وترغب بإحضار أحد العمالة المنزلية معك للإمارات، أو كنت مقيم في الخليج وترغب بالسفر للسياحة، فيجب عليك معرفة كل التفاصيل والمعلومات التي سأخبرك بها في هذا الفيديو. الآن سأذهب للكمبيوتر لأشرح لك كامل التفاصيل. أول ما يجب علينا أن نعرف أن هناك موقعين لاستخراج تأشيرة الإمارات العربية المتحدة. الأول فقط إلى دبي، وهو هذا الموقع. فإذا استخرجت التأشيرة من هذا الموقع فتستطيع الدخول إلى دبي عن طريق مطارات دبي فقط، ولا تستطيع الدخول إلى أي مدينة أو منفذ آخر من منافذ الإمارات العربية المتحدة، مثل منفذ الرويفات البري مثلا، أو مطار أبو ظبي، أو مطار الشارقة وغيرها. لذلك لن أقوم بشرح استخراج التأشيرة عن طريق هذا الموقع. الموقع الآخر، ويجب معرفة أن هذا الموقع عند استخراج التأشيرة عن طريقه تستطيع دخول إلى أي من منافذ دولة الإمارات العربية المتحدة، سواء كانت في أبو ظبي أو دبي أو الشارقة أو منفذ الرويفات البري بين السعودية والإمارات، أو أي منفذ بحري آخر. إذن سأقوم بالشرح بإذن الله عن طريق هذا الموقع. هنا بعض الشروط التي يجب عليك قراءتها وسأضعها في خانة الوصف في أسفل الفيديو. سأعود الآن إلى هذا الموقع. هذا هو الموقع. أول ما يجب عليك أن تقوم بفعله هو إنشاء حساب للأفراد. نبدأ بتسجيل البريد الإلكتروني الخاص بك. بعد التسجيل تذهب إلى بريدك الإلكتروني وستلاحظ وجود بريد إلكتروني للتأكيد. هذا هو البريد الإلكتروني الذي سيصلك. يجب عليك إتمام عملية التسجيل عبر الضغط على هذا الرابط. تأكيد. هل تملك هوية إماراتية؟ لا. تسجيل مقيمي مواطني دول مجلس التعاون. هنا يجب تعبئة بياناتك، ويجب التأكيد على أمر مهم جدا. إذا كنت مواطن خليجي وترغب باستخراج التأشيرة إلى أحد العمال لديك، فيجب عليك اختيار جنسيتك الخليجية عن طريق هذا المكان. أما إذا كنت مقيم وترغب باستخراج التأشيرة الإماراتية، فيجب عليك كتابة جنسيتك، لأنه بناء على اختيارك للجنسية سيتم تحديد لاحقا أوتوماتيكيا هل أنت مقيم في دول مجلس التعاون أو مرافق لمقيم. فإذا اخترت جنسية خليجية الخيار الوحيد وهو مرافقي مقيمي دول مجلس التعاون. أما إذا اختيرت مثلا الجمهورية اللبنانية فسيظهر لك مباشرة أنك مقيم في دول الخليج. يجب تعبئة البيانات كما أسلفنا. سأضع في الجنسية السعودية، وبناء على هذه الجنسية فسيكون الخيار الوحيد لاستخراج تأشيرة هو استخراج تأشيرة لمرافقي مقيمي دول مجلس التعاون. طبعا مكان الإقامة تلاحظون فقط دول الخليج. بعد التسجيل يجب الضغط على زر تسجيل. يجب عليك تسجيل الدخول عن طريق تعبئة البريد الإلكتروني في هذه الصفحة، وهي الصفحة الرئيسية. يجب عليك الضغط على التأشيرة مجلس التعاون، ولأنني اخترت جنسيتي السعودية فلن يخرج لي إلا مرافقي لمواطني دول مجلس التعاون. في حال اخترت الجنسية ليست السعودية أو ليست الجنسيات الخليجية، فسيكون الخيار المتاح أمامك هو مرافقي أو عفوا مقيمي دول مجلس التعاون الخليجي. ثم يجب عليك إصدار تأشيرة. ستخرج لك رسالة تالية: لا يوجد لديك طلبات سابقة، ابدأ طلب جديد. الآن هنا أمر مهم جدا يجب عليك معرفته. حاليا يوجد مشكلة في الموقع. ما هي المشكلة؟ عند اختيار وصولك عن طريق أبو ظبي أو دبي ومنافذهما، يعني أبو ظبي ومطارات مطار أبو ظبي أو منفذ الرويفات أو أي منفذ من المنافذ التالية، أو اختيار دبي وأي منفذ من المنافذ التالية، فعند انتهائك من جميع التفاصيل وعند وصولك إلى هذا الخيار وهو خيار دفع الرسوم، ستخرج لك الرسالة التالية:
وكانت تخرج لي كثيرا إلى درجة أنني قمت بمراسلة خدمة العملاء وأخبروني أنه يجب عليك اختيار الشارقة، عجمان، أم القوين، رأس الخيمة، الفجيرة، وعند الموافقة فيمكنك الدخول إلى أي منفذ من منافذ الإمارات العربية المتحدة. لذلك لن أضع لا أبو ظبي ولا دبي ويجب عليك أحد هذه المنافذ. طبعا لا تقلق، لأنه كما ترى يرجى ملاحظة أنه يمكنك استخدام تأشيرتك الإلكترونية من خلال أي منفذ في الإمارات العربية المتحدة. لذلك أو لا يهم المنفذ، لنضع مطار الشارقة الدولي، قادم من بلد السعودية، قادم من مطار الملك خالد مثلا، تاريخ الوصول، بيانات المغادرة. طبعا نفس الملاحظة أنه يمكنك المغادرة عبر أي منفذ، لذلك لا يهم أي منفذ تختاره. هنا يجب عليك قراءة هذه الملاحظات. يجب استخدام التأشيرة خلال 60 يوم من تاريخ إصدارها، التأشيرة الإلكترونية. الإقامة لا يمكن أن تتجاوز 60 يوم، في حالة تجاوز المدة المسموح بها كل يوم 100 درهم إماراتي. طبعا هذا 60 يوم فقط لمرافقي مقيمي مجلس التعاون. أما إذا كنت مقيما في مجلس التعاون فلك 30 يوم فقط لا غير، والإقامة لا يمكن أن تتجاوز 30 يوم. لذلك يجب عليك التأكد أو معرفة هذا الأمر جيدا. هنا يجب عليك إدخال بياناتك الشخصية. هنا المكفول وليس الكفيل بل المكفول. إذا ما كنت مواطن خليجي فيجب عليك كتابة بيانات المكفول. لنفرض أنه صلة القرابة ليست أحد الفئات، لنفرض أن صلة القرابة هي فئات مساعدة مثل الخدم أو السائقين أو كذا. هنا يجب عليك كتابة بيانات المكفول بدقة. طبعا عند كتابة الاسم بالإنجليزية سيتم تعريب الاسم بشكل آلي. في حالة وجود خطأ في الاسم العربي يجب عليك كتابته بطريقة صحيحة، بلد الميلاد، الحالة الاجتماعية. هنا المهنة أمر ضروري جدا. في حال عدم وجود مهنتك في القائمة يرجى عدم إكمال الطلب ومراجعة سفارة دولة الإمارات للحصول على التأشيرة. مثلا خادم، هنا يجب كتابة معلومات الجواز. هنا يجب كتابة معلومات الإقامة في الدولة الخليجية، تاريخ إصدار الإقامة. بالمناسبة يجب عليك إحضار الإقامة إذا كنت ستحضر المكفول، أو إذا كنت مقيما في دول مجلس التعاون فيجب عليك إحضار إقامتك الأساس والأصلية معك، ثم الضغط على التالي. هنا يجب عليك كتابة العناوين داخل الدولة. طبعا هذه صفحة أحيانا تحصل فيها العديد من رسائل الخطأ مع أنك متأكد من كتابة معلوماتك بشكل صحيح، لذلك يجب عليك إعادة الأمر عدة مرات حتى تنتهي المشكلة. مثلا هنا رقم الهاتف المتحرك. أنا لا يوجد لدي رقم متحرك في الإمارات ولا أستطيع التغيير إلى رقم سعودي، لذلك أنصح بالبحث عن رقم الفندق الذي ستقيم فيه. هنا في هذه الصفحة يجب عليك إرفاق جميع المتطلبات: إقامة سارية المفعول، جواز السفر الأصلي، صورة شخصية ملونة، إثبات هوية المواطن أو هو الكفيل. في حال كنت اخترت أنك من مقيمي دول مجلس التعاون فهذا الخيار لن تجده موجودا أمامك. الآن سأضع بعض الملفات. هنا في هذه الصفحة وهي مراجعة الطلب يجب عليك التأكد من جميع بياناتك. في حال وجود أي خطأ، أي أمر ترغب بتعديله فيجب عليك الضغط على الزر تعديل. هنا الصفحة الأخيرة وهو دفع الرسوم. وكما أسلفت سابقا فلو وضعت أنك ستصل عن طريق أبو ظبي أو دبي فستخرج لك رسالة الخطأ التالية. أما لأنك اخترت منفذ آخر فستستطيع مشاهدة هذه الصفحة. هناك أمر يجب عليك أن تعرفه: في حال كنت راغبا بالسفر إلى دبي فأنصح الذهاب إلى موقع تأشيرة دبي والذي ذكرته مسبقا، لأنه لن يكون موجود فيه رسوم الهيئة الاتحادية. لكن ميزة هذا الموقع أنه في حالة الموافقة على طلبك فتستطيع الدخول عن طريق أي منفذ، وهذا يعطيك الراحة في استخراج أو في شراء أي تذكرة إلى الإمارات العربية المتحدة. رسوم الطلب 50، رسوم الإصدار 100، رسوم الخدمات الإلكترونية 28، رسوم الهيئة الاتحادية 22. المبلغ المسترد في حال رفض الطلب هو 100 درهم وهي رسوم الإصدار. أما رسوم الطلب، رسوم الخدمات، رسوم الهيئة لن تكون مستردة. اضغط على أوافق ثم قم بالدفع عن طريق البطاقة الائتمانية. غالبا يتم استخراج التأشيرة خلال يوم أو يومين، وأحيانا تصل إلى 5 أيام عمل. في حالة وجود مشكلة أنصحك بالاتصال بهذا الرقم، وفي حالة تم رفض الطلب يجب عليك مشاهدة معلومات اللي سأخبرك بها لاحقا. الآن بعد شرح كل الخطوات وهي ليست صعبة أو معقدة، يجب علي أن أخبركم بأن بعض الجنسيات قد لا يتم الموافقة على حصولها على التأشيرة بسبب وضعها السياسي، وهذا أمر معروف. وكذلك بعض المهن البسيطة غالبا يتم رفضها، ودائما يراسلني الكثير عبر موقع الشخصي يشتكون من هذا الأمر. إذا كان لديك سؤال أو معلومة فأرجوك اكتبها في التعليقات بالأسفل. إذا كان الفيديو مفيد لك فلا تنسى الإعجاب والاشتراك. شكرا لوقتكم ومع السلامة.